دقيقه نديرو شويه د الموسيقى. هاي كوكو بلاتي، ندير شويه د الموسيقى باش مبقاوش جالسين بلا والو. نديرو شويه د الشعبي. شعري كاع مزيت. كوكو البنات، هلو كوكو فاطمه تتريد. شعري مزيت، ما عرفتش فين هو داك الشامبوان سيكريتو في الحمام. معليش توت فاصون غادي نغسلو. صافا البنات، صافا كي دايرين نتوما؟ والو ماشي شت الارض. هاي كنبان صفرا، بلاتي ندور هذا. والو التليفون ما بغاش يبين ليا وجهي. كوكو البنات، يوسف ونبدا بمشيئه الله. بلوك ومالو عليا. وي راني حاولت نقص الضوء ولكن جاب لي ضاعتي من فيسبوك باسكو لي زوطخ ابليكاسيون ما كيديروش ليا بحال هكا. خصني ندير شي حاجه قدامي هنا. بلاتي فلورمار، ما عمري ما جربت لي برودوي د فلورمار. نجبد ما بقيت غادي ندير هاد الكارطون على البوله اللي قدامي. ها ناقصنا الضو والو. كوكو البنات، نحل بعدا مي بوتي تريك ديال كوسميتيكس اوبسيسيون. كي نشوف كيطلع لي المورال ما على باليش. ايوا سي الحمد لله كنطلع يكون المورال. الوغ خديت هاد لا بوتيت باليت وفات بقاش ديما كنوسخ يدي. اللهم هادي نشدها بحال هكا وندير فيها لي برودوي. نحيدو بلاتي نديرو هادشي في الزبل. هلو كلمي، ما عندي ما يدار غير الكوليو. الوغ وهذا سي لي بوتي تروك ملي كيكونوا البرودوي بقالك جونغ برودوي بالنسبه لك ساهله، ولكن كيبقى واحد في القناه ديال القرعه ان بو دو برودوي. هذا باش زعما تكرطي كاع الجناب. مي ملي كيتحل الله اعلم، بقى خاصني نتقبو من هنا. فوالا انا توحشتكم البنات. فوالا هذا كوتي داير وهذا كوتي بوانتور نحطو هنا. نجمعو هاد لابوشيت هنا. غسلي وجهك العكر من المكياج وعيونك حتى بالمره صناعيه. اظن انا شعري كله صناعي. هذا ملصقاه الزغبه بالزغبه، فهمتي، غارساهم ووجهي تا هو كله مطلي بالصباغه. شو الصباغه كله العكر كله مطلي. شتو كل صناعيه. درت مشي عجبني دايره مكياج. دير لي هاد الحاله اللي درت في وجهي انايا ضربك. شنو اخر؟ وي قلت لكم خديت هاد لا باليت هادي. باليت دون سو سونس لا. راه هي ما عجبونيش هاد القضيه ديال لي طراس الصباع كيبقاو فيها. سي با غراف. يا كان نسيمه، ولكن انا صاحبتي مولات ستاتي راه كنا كنضحكوا زعما ماشي دابزنا ولا شي حاجه. كاينه هاد لا باليت سميتها وايلد فاير ديال جولي بيوتي. هذه اللي بغيت نجربها اليوم الصراحه. نوريكم اللوينات. راه حطيتها في البوست. هاتي هذا كيبقى واخا كيتسارى وغنديروه. حبيبه عمري حبيبه، mes lentilles sont des lentilles de vue de correction. J'ai une myopie très forte. Si je les enlève, je vois rien du tout. Alors, je veux travailler un peu avec ces couleurs là. Il y a beaucoup de tons chauds. En fait, c'est tous des tons chauds, hein. Il n'y a pas de tons froids, gars.
يا دي طون ايريزي. هاد لي روز هادو عجبوني بزاف. يا دو بران فان بران ماشي بزاف، كاين غير هذا وهذا. لو ريست سي دي روج ان بو. كاين هذا نرجعو نديروها هنايا. بغيت نسقسيك اللي تصبغ شعرها بالاحمر وقتاش تقدر دير لي ميش. الاحمر هو اصعب حاجه تحيدها من شعرك. شتي كيقولوا لك الكحل علاش صعيب تحيديه؟ لان فيه الحموريه. I have a personal question. I wanted to your input. Can I send you a private message? اوكي حنان داكوغ. فيكي تحكي فلسطيني كرمال افهم عليكي. سوري حبيبتي انا مغربيه وكنعرف نهضر غير بالمغربيه. الوغ كاين هاد لو سيت ديال لي بانسو ديال بي اتش كوزميتيكس، فيه 7 ديال لي بانسو. الوغ نوريكم شنو كاينين عندهم كاملين. كاين ان بانسو بلا شويه كبيبه بحال هكا طيب. هادو كلهم بي اتش كوزميتيكس، رخاص بزاف البنات. بي اتش رخاص. هادو 7 ديال لي بانسو قريب 150 درهم. كاين هذا نحطوه هنا باش عندي فين نحط البانسويات. كاين عاوتاني هذا سي نوتر بانسو مي هذا غادي يكون بلوس بور لي كونسيلر باسكو لي بوال ديالو سانتيتيك ماشي طبيعيين. كاين حتى هو الطيطب حتى هذا. انت في اي بلد حيه؟ انا في سويسرا. الوغ كاين هاد لو بوتي بانسو صغير جو بونس تقدري تستعمليه جونغ بور لو كوين دو لوي بور ديسيني الكات كريس، ولا تقدري ديريه حتى لفمك. سي تو بوتي. انا توحشتكم البنات كالعاده، راكم عارفين ديما كنقولها لكم ونعاود نقولها لكم. اللي كتبارطاجي في شي جروب ما تنساش تبارطاجي. الوغ كاين هذا نورمالمون البنسيل براش كندير به الهايلايت في قنتي ديال عيني حتى هو رطيطب. جو بونس هادو سي دي بوال ناتوريل. ميرسي مريم حبيبتي ميرسي. فوالا شنو اخر كاين؟ هذا بلندين براش، راكم عارفين اللي كندير بها الترانزيسيون دائما بهذا الشيء هادي. ميرسي زين ميرسي ما شير ميرسي. هذا البلندين براش هما اهم حاجه بالنسبه ليا. غادي تخرجي على شركه تقدري تلقاي شي كوافوره اللي تقدر دير لك لاميش على الحموريه، ولكن غادي تهلك شعرك كله غادي يطيح لك. ميرسي. شكرا كي حبيبه البنات اللي بارطاجات في شي جروب تحط لنا سميت الجروب اللي بارطاجات فيه، والبنات اللي كيتفرجوا من شي جروب يكتبوا لنا سميت الجروب اللي كتفرجوا فيه. هذا البانسو اونغولير كتقدري ديري به الحجبان، ولا كتقدري ترسمي به لايلاينر الا كنتي باغا ترسميه شويه خفيف بالاي شادو ولا بالايلاينر جيل. هما هادو نورمالمون اللي كنستعمل الحجباني، ولكن اللي كنستعمل عندي وحده اخرى ديال ميك اب فور ايفر صغيره هي اللي كتعجبني باسكو سي بلو بريسي. الوغ حساسه دهنيه وتشرب فون دو تان بالخف. كيفاش تشرب؟ نورمالمون فون دو تان ما كيبينيتريش الوجه. وكاين هذا حتى هو سي ان بانسو ان تو بتي بو بلا، ولكن الا ان بو ليبر انا نورمالمون كنستعملو باش كندير الهايلايت تحت حجباني. تري بيل ماكيي اي ناتوريل. ميرسي نسيمه حبيبه. Alors mes sourcils j'adore, sauf que moi je connais très bien ma peau, je sais que ma peau elle راه قلت لكم شحال هادي جو بونسي لا عقلتو لا بو ديالي ما كيشدش فيها سميتو المداد اون جينيرال كو سوا تاتواج ولا ميكرو بليدين ولا داكشي علاش اللون خفاف. ولكن هي السيده قالت لي راه غادي يخفف لك ديجا، قالت لي ما تخلعيش راه غادي يخفف لك وغادي تعاودهم ليا. Oui mais ça n'a quand même c'est trop clair je trouve, mais غادي تعاودهم لي باش يزيدوا un tout petit peu plus foncé parce que là quand même là où j'ai un tout petit peu de poils ici on voit un peu quand même c'est plus foncé. C'est pas un grand problème. You look tired. Are you okay? I'm not tired. I just don't have makeup on. Je te dis المشكلة عرفتي شنو؟ انا je te dis pas ça contre toi. كنقول هادشي لا سوسيتي اون جينيرال. درتي المكياج كتسمي بنت مزيانه، ما درتيش مالكي كتباني عيانه اليوم. في لو جروب دو باتيسري جادور ماكله. ميرسي حبيبتي. الوغ بلاتي نبلوكي واحد شويه سي طريق بلوك طريق. اوكي ابو ذا ناتشرال
hair makeup brushes they absorb. داكوغ با وي سي نورمال. انا شرحت لكم ديك النهار قلت لكم لي بانسو ملي كيكون الزغبه ديالهم ديال البلاستيك يعني ماشي طبيعيه ما كتهزش معاها بزاف ديال البرودوي، يعني اللي حطيتيه فيها ودرتي على لابو ديالك غادي تحط لك على لابو ديالك. اما لي بانسو اللي كتكون الزغبه ديالهم ناتوريل كيبقاو شادين في البرودوي، فهمتوني؟ يعني الا بغيتي باغ اكزومبل بانسو ديال الفون دو تان ما بغيتيش يشرب لك كاع البرودوي، خديه الزغبه ديالو سانتيتيك ماشي طبيعيه. الوغ الكرتونه ديال لي بانسو نحيدوها. الوغ خليل وانا نبلوك كيما درتي مع بنادم ما غاديش يعجبو الحال. هادي جو te dis c'est une garantie. ابار سا شنو كاين اون اوتر باليت هادي ديال لي باييت. راه وريتها لكم حتى هي في البوست. نحيدو لها هادي العيبه. البقاص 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 always together. مرحبا بنات always together. الفون دو شوف البنات اللي عندهم لابو ناشفه ما خاصهمش ياخذوا ان فون دو تان اللي فيه كوفرونس طالعه بزاف لان كيكونوا ثقال وكيزيدوا ينشفوا لابو. وما تنسايش no darling you don't look tired you don't listen. no it's okay that's fine. اش كنت كنقول نسيت على لي فون دو تان. اهم حاجه من غير هادشي كامل اهم حاجه بالنسبه للفون دو تان هي لا بريباراسيون ديال لابو ديالك. لابو ديالك شنو كديري لها افون الماكياج هي اهم حاجه، اهم لك من الفون دو تان، اهم من كلشي. من غير الا كان شي فون دو تان فريمون كينشف. ميرسي حنان حبيبه. محتم حتى انت يلا سير معاهم، سيروا ديروا جروب غيزلان غيزي بيوتي بلوكاتني. ميرسي حيدر شكرا. في الجزائر في حلقات ما عرفتش مهم. مرحبا بكم انا من المغرب. مرحبا. ميرسي شوبينات. هادي سي جولي بيوتي بجوجهم من جولي بيوتي. هادو كونسيلر انا كندير الكونسيلر ديال ايسونس هاد الايامات. كاين ان اوتر بانسو تا هو بليندينغ براش ديال مورفي هو اللي ان تو بتي بو بوينتو فيغ لو كوين داكشي علاش عجبني. هذا كيما شفتوا هادو سي دي بوال ناتوريل. هذا زغب طبيعي ديال شي حيوان ولا ديال شي حاجه يعني ماشي بوال سانتيتيك. تحياتي من تونس. مرحبا بنات تونس وبنات الجزائر. مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا والف مرحبا. يا ان اوتر بلندين براش الا لقيناها هو ميرسي شيماء. الوغ حتى هذا من مورفي مي هذا سي دي بوال سانتيتيك. راه ملي كتقيسيهم بيدك كيبان لك سميتو الفرق. الوغ فوالا. شنو اخر كاين؟ واحد البرونزر هذا ديال ميسلين. كان البرونزر عندي حاجه مهمه جدا. زهير بلوك معك ايمان وجده. بغيت تقولي لنا اساسيات المكياج للمبتدئات. اوكي بلاتي نكمل لي برودوي اللي عندي دابا وندوزو لحاجه اخرى. اوكي ميرسي هايوتا ميرسي. يا ترو د لوميير راني ديجا ناقصه لا لوميير بالجهد. هذا ما كاين. لو روج ا ليفر هذا ديال سان روج ا ليفر ميتاليك ديال جيفري ستار. سي لا كولور نوتينو شيد. Regarde, elle va utiliser ma palette. Laquelle est Yasmine? Je vais pas utiliser celle qui est pailletée aujourd'hui. Hein. خدامه نبلوكي. خاصهم يدخلوا معايا البنات ينوضوا يبلوكيو حتى هما. الوغ البنات اللي بارطاجات في شي جروب ولا كتفرج في شي جروب تقول لنا سميت الجروب. الوغ شنو كاين مازال؟ لونتي سيرن كالعاده راه عاود خديت لا ميم شوز كاموفلاج. كاين هذا سي
لا كريم دو كوريكسيون اللي قلت لكم البنات اللي كيقولوا لي عندهم عينين فيهم الزروقيه، سي سا سكيل فو ميتر. الا كانت عندك الحموريه فو ميتر دو فير. الا كان عندك دي تاش كي سون ان بو ترو كولوري، يعني دي تاش برون، كديري لهم لو جون. وهادو سي لي بودر كي فون افيك. العكر من جيفري ستار، لا مارك سميتها جيفري ستار، كيتباع في بيوتي باي. كاين هذا سي فات سي ان فار بوبيير مي ليكيد من اسانس. سي ان بو دوري ميتاليك، فات سي ميتاليك. دابا يجي مغربيات اجمل نساء الكون، مرحبا بكم. واخا مغربليني راه ما نساش ليكم، تبقاو في المطلع نقول لكم مغربليني. يلا سميمو. وليت نمسح يدي. ايطاليا في جروب تونسيه وجروب جوستي بالجزائر. مرحبا. اوكي شنو مازال؟ هذا سي ان بوتي سافون سوليد باش كنقي به البيوتي بلاندر. هاد اللعيبه اللي دايرين ليه هاد البلاستيك والله ما عرفت ديالاش. واقيلا باش تحطو ينشف. المهم صويبينه صغيره باش كتغسل البيوتي بلاندر. مرحبا بمغربيه اجمل نساء الكون. زيت زرقان ما عرفتش حبيبه واش مزيان بور لا بو سيش ولا. وخديت ان فيكساتور افيك افي غلوي. هذا اللي كاين. جو بونس اون ا في لو تور دو تو سكيليا. نورمالمون راني جبت كلشي. ميرسي. ولكن واخا هكاك جاوني ان بو ترو كلير، ما غادي نعاود اليوم. غادي دابا غنرسمهم بفارا بوبيير حتى انا غربلوني. داكور. شد العجب. l'anti-cerne c'est de chez Essence aussi. ميك اب سموكي راني درتو. راه اللايف ديال ميك اب سموكي راه مازال محطوط في لاباج، يعني تهبطي شويه في لاباج ولا تمشي تدخلي لي فيديو ديال لاباج غادي تخرج لك اللايف ديال سموكي، راه مازال محطوط. جروب المكناسيات مرحبا بكم. وي الوغ الا بغيت تجمع لنا هاد الشطوط شدو فليلات. كوكو تيتينا. المهم حاولت نجمع هادشي هكاكا. The thing is, I'm gonna say it like for the 200th time. I can't see without my lenses. Merci Timmy. اوكي المهم حنا جمعنا الشعر باش ما كان. غادي نبداو قلنا بالحجبان. لي باليت غادي نحطهم دو كوتي. غادي نبدا بالحجبان قلنا غادي نعمرهم. الوغ جو برون كالعاده لا باليت ديال شوكولا بار لو مارون لو بلو فونسي، وغادي نعاود على حجباني شويه باش نعمرهم. راه بوستيت ديجا اكرام لي باليت. اوكي حتى نوصل اللاينر. خلينا دابا نعمروا الحجبان راهم خاويين. الوغ لو بانسو عرفتي رقيق دائما تالف ليا وما عندي بزاف. راه اللي معمر ما يتلف عاد مازال كاينين هذوك اللي محطوطين ليه. ها هو
معانا. الوغ غادي ناخذ الميغوار نحطوه هنا. C'est qui est énervé moto. Alors aucune idée, انا ما عنديش مشكل. يتعصبوا يقولوا لي بغاو سي با ان سوسي. الوغ بلاتي نعمر الحجبان. شتي قلت لكم هذا اللي عندي ديال ميك اب فوريفر رقيق. ميرسي كريمه. كوكو انيا. وهذا دواء عيط الله. Tu en as des pinceaux? Non, mais il y en a d'autres. Il y en a d'autres encore, Fabi. Il y a jamais assez de pinceaux, c'est ça le problème. فرقي معايا لي بانسو ياك غنفرقوا معاك نمشي نشري واحد اخرين جداد. شتو غا عمرتهم شويه. العنب عندك كيتشتت. عليها كنعطي العصير. متابعين من ليبيا نبي شكون ايلاينر اسود قاتم وبيفضل فتره ما فهمتش روان. ايه دخلت للبيرو لقيتو كيتفرج في اللايف د غزلال. كوكو نسرين. البنات الحجبان كنعمرهم غير بالفاغا بوبيير. كنت باغا نبان زوينه واش غادي ندير المكياج في اللايف، راه نمشي ندير المكياج عاد نطلع لكم في اللايف. ثانك يو تيتيلا. تانا توحشتكم. بارطاجيتي في غلامورا كريمه. ميرسي الودي سي جونتي. جبان لكم ندير ان ماكياج افيك دو روز اي دو بلو. بركة هنا عمرنا بغا واحد شويه. acheter les correcteurs colorés, j'ai des rougeurs avec des boutons flammés et des cernes un peu foncées. Quelles sont les couleurs que je dois acheter? Alors je vous explique. En fait, réfléchissez un peu au cercle des couleurs. خاصك دائما لا كولور اللي غادي تغطي لك شي كولور كيكونوا مقابلين في داك لو سيركل. يعني اي حاجه فيها الزروقيه خاصها دي تروك دي طون ان بو شو. دونك دو لورانج دو روز كلير على حسب. الا كنتي سميمره خاصك اورانج فونسي، الا كنتي بيضه بزاف خاصك ان روز. بالنسبه لي روجور اللي كتانولي لي روجور سي لو فير. يعني كتحطي لو فير على الحموريه كتحيد tu mets du rouge sur tout ce qui est les taches. par exemple moi j'ai les zones un peu rouge ici et là. Et là, je peux mettre
vert. Pour le jaune, c'est pour éclaircir les zones qui sont trop colorées. يعني البلايص اللي عندك كحل كتكونوا شويه مسمرين، كتكون مثلا عندك شي طبعه سمراء بزاف ولا عندك اون مارك سمراء بزاف، كدير عليها دو جون باش كتنقصي من لا كولور. اوكي نبداو الماكياج. نوريكم شنو كنت باغا ندير اكزاكتومون فا ابو بري باسكو كيما قلت لكم سي د لامبرو ما عارفاش اكزاكتومون شنو باغا ندير. الوغ كنت باغا فات انا هاد الغوز هذا اللي ما قلت لكم قبيله كان باغا نديرو بغيت نستعمل هاد الغوز هذا مع شي غوز شويه فاتح ودو فيولي ودو بلو. اش بان لكم؟ Donc je pense que je vais faire ça. غادي ندير une transition un tout petit peu violette. لا ما غاديش ندير الفيولي باش غادي يجي الغوز هنا. هادي سي من عند كوزميتيكس اوبسيسيون لا مارك سميتها جولي بيوتي. الوغ غادي نبدا بلا ترانزيسيون ديالي. هي اول حاجه غادي ندير اون ترانزيسيون دون لي روز. دونك غادي اول حاجه غادي ندير البرايمر ديال العينين. البرايمر جو سوي لا ادمين ميشونط. مرحبا يا اختي رانا محتاجاك. الوغ غادي ندير البرايمر ديال اوربان ديكاي. راكم عادي هو اللي كندير دوبي توجور دوبي سنوات كنستعمل غير هذا. عندي والو فوق عيني. الماكياج جيت لي في البشره. هاي البشره ديالي بانت لك فيها شي حاجه تالفه. الماكياج اللي درتيه على حقو طريقهم وكتاخدي برودويات مقادين. يعني ما كاينش كتمشي تشري حاجه اللي ما عارفاش شنو فيها وما عارفاش منين جايه، راه ما عندك مناش تخافي. سي كلير الا خديتي باليطه من عندهم الماكياج لا دات ديكسبيراسيون ديالها فات عليها 10 سنين واصلا الاصل ديالها ما معروفش منين، سي نورمال غادي نوض فيك الحبوب. اوكي دابا غادي نبدا كالعاده الهايلايت تحت الحجبان. غادي ناخذ ديال بيكا مونستون. غادي ناخذ نجربوا نيت لي بانسو ديال بي اتش كوزميتيكس. هذا شفتو باسكو يلاه كيجيني تحت الحاجب. ميرسي رافي ميرسي. Même chose de l'autre côté. شي حاجه هنا فونسي. D'accord. D'abord, غادي نبدا بلا transition. Vu que je veux travailler dans des roses violets bleus, غادي نبدا بان rose clair من لا باليت ديال هدى بيوتي.
nous donner les références des pinceaux. Ok, donc les pinceaux que j'utilise d'abord, je vais le montrer. Donc d'abord, je vais essayer. Bon, je vais commencer par Hada parce qu'il est plat, il est pas très pointu. Hada là, c'est le E40 ok là. E40 ديال Sigma. Parce que مع الوقت كتمسح. Oui. E40 ديال Sigma هذا. غادي ناخذ هذا لو روز هذا، غادي ناخذ شويه باسكو راه خديت بزاف غنوحل معاه ابري. Je travaille gentiment. مع نقصت الضوء ما كنشوفش مزيان. الكاميرا ما عرفتش علاش كتبقى دير ليا بحال هكا. Je vais faire la même chose de l'autre côté. Je ma tâche la même couleur les deux. C'est bizarre. Hi Maria. Je suis en une couleur un peu plus brune, mais c'est pas grave, je vais arranger ça vu que غادي نزيد le marron de toutes les manières. غادي نزيد du violet, je pense plutôt. Ok. D'abord غادي نهز هذا بوسي هذا، لكن je pense بوسي il reste quand même un peu trop rouge. Laissez-moi regarder. Non. غادي نشوف لا مورفي peut-être. لا هي هادي. نقسم في بلاتي. Ouh là là. Alors, d'abord غادي ناخذ هاد لا كولور هادي. Merci Fabi, merci. Je vais le déposer un tout petit peu vers là. Et je pense pour ça, il vaut mieux que je travaille avec l'autre pinceau parce que هذا كبير بزاف. Donc pour ça, نوريكم الفرق. هذا بانسو الراس ديالو شويه بلا، هذا البانسو الراس ديالو شويه بوينتو، دونك سي ميو بالنسبه للترافاي دو بريسيزيون. L'autre 5000 personnes, wesh.
c'est pas le nombre le plus élevé que j'ai eu, ça va. Et là, je vais aller vers cette couleur-là. شتي كي ندير الضوء عندي ناقص من هاد الشيء مشاكل. صبروا معايا. Quand même un peu mieux comme ça. Valentine's Day look. I didn't really think about it. I just wanted to try the pink one. Because I think it's gonna be too much for like just Valentine's. اوكي دابا غادي نحبس لا ترانزيسيون غادي نمشي ندير ان بو دو كولور في لا بوبيير موبيل عاد نرجع بوغ راجوتي ان بو بلوس دو لي كولور فونسي في لي كوان ديال العينين. هذا بلي خصو يطلع شويه هنا. سي د لامبرو تيتينا ماشي جي با بونسي فريمون الفالنتاينز ولا شي حاجه. اوكي دابا غادي نحط هاد لا باليت هادي. او فيت جي ترافايي افيك هادو ديال مورفي. C'est la 35S ديال مورفي. Les palettes Morphe, ils sont ici en Suisse chez Cosmetics Obsession. Sinon, غتمشي le site Morphe Brushes. Alors, غادي نمشي لا باليت اللي قلنا لكم هادي سميتو وغادي ناخذ هاد اللون هذا شحال غوزي. وغادي ناخذ لو بانسو بلا هذا سي ترو غرو. شوفي شي بانسو بلا شويه صغيور هذا لا نجرب هذا نشوفه ولكن لي با اسي بلا. شوفوا هذا واش سي اسي غرون بور مو. بون غادي نجرب هذا نشوف كما قلت لكم هذا اللون هذا. شفتوا اللون كي داير واعر بزاف. Je vais mettre la même chose de l'autre côté. Ok.
pour le coin externe غادي ناخذ واحد الفيولي من لا باليت ديال Urban Decay. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي. ايوا ما معنى بزاف؟ كيفاش ما معنى بزاف؟ هي كثير. الو غادي ناخذ داك لو فيولي اللي وريتكم وغادي نديرو في لو كوين اكسترن هنا. لا ميم شوز من الجهه الاخرى. في لا ميم باليت غادي ناخذ هذا سميتو رود سترايب، راه داير بحال الابيض. الوغ بور سا غادي ناخذ البنسل براش ديال بي اتش كوزميتكس، هادي سي لا 105. ميرسي ميرسي تو الموند. وغادي ندير نابليكيه من القنت ديال العين وغادي نجرو شويه لهاد الشيء. غادي نرجع لو روز ديالي. جو جوست ان بو ارونجي باسكو vu que درت عليه دو كولور. فين درت البانسو؟ يلاه كان هنايا ها هو. اوكي دابا pour donner un peu plus ديال لا profondeur غادي ندير un peu de noir من هنا وغادي نجرو لداخل. غادي نعاود ناخذ هذا البانسو هذا. je vais donner un petit coup. من زمان ما شفناك وهنا جيت. ما شتيش سميتو كي مستقبليني تبارك الله. قلنا غادي ناخذ النوار اللي غادي ناخذ ديال لا باليت نيكد لا نيكد 2. غادي ناخذ لو نوار من هاد لا باليت هادي. صافا محفوظ صافا. وغادي نبدا من هنا. جو اسيي دون ميتر في الجهه الاخرى حتى هي.
مرايه. دابا غادي ناخذ لوطخ بانسو، هذا ديال بي اتش، هذا سي لو 101 ديال بي اتش كوزميتيك. بسم الله تصا. اوكي الوغ جو اريتي العينين، غادي نحبس هنا ياكو. غادي ندير لو طون ديالي ونرجع لكم نكملوا العوينات. بوغ لو طون اون ا بوزون دو برايمر. 2 سكوند انا جايه. الوغ غادي نمسح يدي باسكو جي لامبرسيون وسختو. غادي ناخذ لي لانجات. يلاه جبت لي لانجات ما عرفتش فين درتهم، فين حطيتهم الله اعلم. بون جو في اسفيي كوم سا. ما عرفتش فين حطيت هاد الباكي ديال لي لانجات. لا يلاه جبتهم، فين نجلخ حالتي. هذا البرايمر ديال اوربان ديكاي. وهذا ميرسي شكرا. الوغ السنطيحه حتى هي لابد. فوالا سنجبدو البيوتي بلندر. حامضه مين اختي شي رجال ونتقبلهم وما كنقرا ما كنقراش لي كومونتير ديالهم كاع، لان عارفه ما ليس لهم محل من الاعراب. انت كأنثى عربيه مضطهده في مجتمع ديالك جايه كتعايريني انا. واش غادي نقول لك؟ ما نقدرش نعايرك لان je pense que t'es trop loin pour être récupéré. غادي ناخذ le fond de teint Sephora sans huile. Ma teinte c'est le moyen médium. Alors quand je dis un tout petit peu, ça veut dire beaucoup. غادي à gauche, à droite. Improviser, bah oui, j'ai improvisé. لا الرجال عندي هانيه باسكو بزاف من هادو اللي كيكومونطيو كتلقى عندهم نص عقل. تلقى تعاين بحال قدامي دري عنده 3 سنين وغادي نبقى نشد معنا. راه ما عندها شي معنى. اما قدامك وليد صغيور غاس كيهضر غادي تخليه كيسكت كيهضر غادي يعيا وغادي يسكت. اما بونيه الوجه بالبيوتي بلندر يعني عادي، ما كتلقاهم ما عندهمش شي حاجه بوغ ريسبيري ان تروك بوغ سيكسبريمي.
كما كنقول لكم دائما كلشي كيدخل الفيسبوك كيولي غلاندايزر، كلشي كيدخل الفيسبوك كيولي واعر وكيبغي يفهم ويعرف يعاير ويقول عليك خايبه، واخا هو راه يخدم حياته كامل ما يقدرش تهضر مع وحده دايره نص الجمال ديالك. ما كنهضرش على راسي، كنهضر على اون جينيرال، باسكو هادو اللي كيهضروا كتلقاه ميم ابين حفظ الكلافيا ما كيعرفش يكتب، ساقط في سميتو الابتدائي الاول 5 المرات. يلا تعلم يكتب سي في كوكو سافا، لان يخاف يكتبها لك كامله ويغلط في كوكو سافا، وكيجي يقول لك اوف خايبه. ديكابريو كيهدوي شخصيا، يا سلام. سي ترو لوان. والله حتى كيجيه الرعب يكتب لك كوكو سافا مقاده الواعره. ميرسي بور لا جوت. اون ان ديسكوت دو هاد ميرسي بور لا جوت. ها العار، واش كاينه شي كلمه في اللغه الفرنسيه سميتها لا جوت؟ كنتسناكم تجاوبوني. غادي ناخذ الكونسيلر وغادي نقاد لا فورم ديال الاي شادو. سي فيرا شنو نقول لكم. الله يعلمكم كيفاش تكلموا كوكو سافا ديك الساعه. اون بوغا ديسكوتي، اون بوغا سونجي ا ديسكوتي. بلاتي نجبد الكونسيلر نشوف واش خديت. خديت نفس اللون. شنو قلت لكم كيتخبى مورا داك التليفون خدام، واصلا صات ندخل لك فيسبوك زيرو. كي انستالي فيسبوك عادي كيتبلوكا ليه التليفون، لان باعوا له واحد في الرونبوان في القيصريه وزرب عليه عطاه 1000 درهم يسحب له صدق شينوي. داخل عندك سميتو مازال فيه الفقصه ديال التليفون شراه مدرح ويجي مرضك في مخك. الكونسيلر سميتو كاموفلاج ديال اسانس. ميلود ماشي كلشي مربي، ماشي كلشي كيعرف يهدر. ناري فاتي خرجت لها كود. ما كايناش شي وحده اللي كتحتاج المكياج ابنادم الانسان. انا اصلا اللي كنت سميت كوكيطو زينوكسو عندك لاكسون سيركونفليكس ولاكسون ايغو سميت كامله. الصراحه راه ما عندي لاش نجاوبك. امينوش اومي كوكيطو ما تغيروش منا، ديروا بحالنا. هذاك هما دوك النوع هذاك كتلقى ديرك اكسون سيركونفليكس سور ان كا. لماذا؟ شكون تضحك؟ راه شكون كلكم يضحكوا عليكم نتوما كاسين كيلبهلي. Hi from Philippines, you're so pretty. Thank you, that's so sweet of you. J'ai jamais utilisé les fonds de teint d'Yves Saint Laurent. En français, en arabe, en berbère, en anglais, en toutes sortes de langages. Le berbère, pas encore.
فاتحه ولا غامقه خاصك دائما الكونسيلور يكون شويه فاتح على لابو ديالك. لاباج ماشي ديال غزلان زوينه زيان تخيابت غلاضت قصارت طوالت، سي با سا. لاباج ديال الماكياج غزلان طلعت الكمارت هذه ديك الحق تقولها لي انا نهار ما طلعوا نطلي، يعني قد ديال زيانيتي بلا ماكياج زينك الماكياج سي با لو بوت. الماكياج ما دايرش باش نزين راسي باسكو جي بونسي ان تروك جونغ ان مارياج دو كولور عجبوني درتهم سي تو، سا فا با بلو لوان كو سا. Hey, I'm from Belgium, sweetie. Hello, I'm from Switzerland. I'm Moroccan, but I'm in Switzerland. Alors, maintenant j'ai mis mon concealer. Next step, غادي نديرو la poudre libre. إلا لقيتها عندي وي ها هي ديال Make Up Forever l'Ultra HD. ها هي. C'est une poudre transparente libre. هاد غناخد هاد البانسو هذا. C'est celle-là, tu parles de celle-là, de la poudre. Et البنات بالنسبه للبنات راه غادي نكمل لايف هنا غادي نديرو فلوبس الا بغيتو بوغ دي كيسيون ولا شي حاجه. غادي ندير اليوم غادي ندير كيسيون ريبونس فلوبس على المكياج. Merci Safia Habiba, merci مرحبا بك. Je suis là pour les gens comme toi, hein. Pour le reste. Merci Amina. Alors, next, le contouring. غادي ندير الكونتورينغ ديالي ب شيد لايت ديال كيت فوندي. غادي ندير الكونتورينغ ديالي بالكابوكي براش، ما كنبغيش نديرو بان بانسو كي ترو ديفيني باسكو من بعد كنوحل معاه باش نخدمو. فين هي الكابوكي براش؟ بون كاينه هادي ولكن الاخرى احسن منها. الكابوكي ها هي. كيولي فيه الحبوب صغير. شوفي الحبوب راه خاصو الميدسان، الحبوب ما يمكنش تعرفي له بحال هكا. الوغ ما لقيتكش فلوبس، قولي لي ما لقيتينيش فلوبس تنكمل ونعاود نحط لكم البروفيل في الجروب ولا نحطو هنايا. سي سا نورمالمون لي زوطخ كيديروها بالبونجو كيديروا منها 3 طون كتجي زوينه في التصاور، ولكن اون فغي كتباني بحال طايحه وجهك على خنشه ديال الطحين. داكشي علاش ما كنديرهاش انا بحال هكاك، اللي كتصلح لي فوتو. مي انا كنت لو في تري ليجيرمون باش ميم دون لا فغي في ما نبانش مخبزه. Non Manel, c'est pour parce que tout ce qui est liquide, il faut qu'il soit fixé avec une poudre. Donc j'ai mis mon fond de teint, mon anti-cerne, je le fixe avec une poudre. Alors je prendrai de la couleur هادي l'Ostanie في الشيد اللايت. الشحيمات اما نحيدهم اي سكرينيوني غادي يحطوني في التصويره مورا. المهم كيما علاش انا نعاود نشد لكم لابوز باش تسكرينيوني. نحيدو الشحيمات. وي حمقوني الحجبان اي جي هاد دو فيغ لو دوزيام باساج باش يخرج لي الريزولتا فينال. Tu me manques, Bourette, dit calme-toi ma chérie, personne ne mérite. Je suis super calme, alors plus que ça, y a pas. Alors la même chose, le creux ديال الحنيكات. ويا بوشرا
انت كتهضري عليهم صافي سير بقاي غادا داري كتغنور فيك. سمحي لي بشرى، سمحي لي اختي، هاد المره راه ما عنديش فراناز. الوغ جونتيمون ما كنديرش بزاف ديال لا بريسيون باش نحط البرودوي بشويه بشويه. جالسين في العرس حنايا، والله بحال جالسين في عرس. شوفيني لا صوغي. لي في جي بيردو اكزاكتومون صافيه. اختي سيروا نتوما ديروا السبور وجريو وديروا الفوتينغ. انا كندير الكونتورينغ، كندير ممارسه رياضه الكونتورينغ. 5 كيلو طارت. البنات اللي مولفين اللايف راه عارفين البلان ديال 5 كيلو. والتقيدين ماري وياه. بحال واحد ديك النهار داخل كيدير لي كومونتير في التصوير قال لك انت دايره هادشي كامل ولا باج باش تدبري على راجل. ويلي وحدي باش تعرفوا بنادم يكرو فريمون كو العالم كيدور اوتور دو لوي، لو لونيفير كله كيدور اوتور دو لوي. يعني مش ميمكنش الوحده تكون كدير شي حاجه باسكو لام ولا باسكو كيعجبها داكشي اللي كدير، ولا كتلقى راه حتى لا ما كدام كدير شي حاجه باش تلقى راجل. اي حاجه داتها المراه راه باش تلقى راجل. قال لك هادشي كامل وما لقيتيش راجل، شوفي فيك الديفو باش الميكانيسيان يدير ليا الريباراسيون. نديرو الهايلايت. الهايلايت كم دابا غادي ندير ديال بيكا مون لايت اللي درت سنيت تحت حجباني. غادي ناخذ البانسو فين هو ديال الهايلايت ديال ريل تكنيكس. اوكي نديرو شويه ديال الفخاشو. الفخاشو لابد من الفخاشو. الفخاشو غادي ندير بابا دون بيتش ديال تو فيست هذا. طلع عندنا شويه ديال السر، راه قالوا لي خايبه. واحد كتب لي عندك الصح راه العيالات كيتزينوا غير على ود الرجال. واش غادي نقول لك؟ راه كاين بنادم كاين شي الا شرحتي ليه بالعصا والهراوه وما يفهمكش. ها بون كونسيلر كوفرج تو تروفي دراغ ستور. شوفي ديال اسونس كاينه في المغرب اولا. غادي ناخذ لايلاينر ديال اسونس نيت لو واتر بروف. Belle musique, là, Rebarque, ça te va bien, ces couleurs. Oui, je vais le laisser à Chopinette. Ok, Titina. Laters. مكياج خداع الرجال. اوكي وعبد الحق ها هو طاح. وعبد الحق فين هو عبد الحق؟ وغزلان بلوكات عبد الحق. زيد مازال عاد ندير لاينر ولات.
ميرسي وردة. من تكونين؟ انا اكون من بلوكاتك بلاتي. ها هي من اكون. اوكي تيتينا. نمشيو لوطخ كوتي. وين تعلمتي اللغات؟ انا كانت عندي اون كوريوزيتي من صغري وكيعجبني نقرا ويعجبني نتفرج في الافلام ايتو. الالمانيه تعلمتها في الجوت انستيتوت في الرباط. الله يحفظنا النساء بحالك. انا ما غاديش نحفظك من النساء بحالي، غادي نبلوكيك من النساء بحالي. يلا نيكست. ميرسي لولا. pour l'eyeliner, d'accord, ok. ساره حبيبه ماشي جيت شحال وحده كتقولي من تكونين وكنخليها ما بلوكيت من تكونين. انت راه شفت من قبل من تكونين كندير عين شافت وعين ما شافت، ولكن واحد كيعيق شويه كندير حركه سريعه بسيطه جدا. ميرسي ريحانه. Merci Darine, merci. Okay. Your makeup tutorial is amazing. Just want to know how you make small eyes bigger. Avoid black liner in the eyes. Avoid putting dark colors around the eye too. Just keep it light. ميرسي جيهان. بالنسبه للبنات اللي اول مره كيحضروا اللايف ديالي واللي عجبهم مالغري المعيور والهضره الطايحه، راكم عارفين جو بونس ميم شي غتلقاي هادشي. جو بونس با جو سوا لا سيل. دخلوا لاباج رسمتي غيزي بيوتي، ديروا جيم وابوني باش يبقاو يطلعوا لكم لي نوتيفيكاسيون فيما نطلع في اللايف. ابار سا راه كاين بزاف ديال لي فيديو دي لايف ديجا محطوطين في لاباج ديال d'autres maquillages que j'ai fait. درت no makeup, درت smoky bleu du marron, درت smoky avec du rose. J'ai fait pas mal de choses. J'ai fait des trucs un peu plus spéciaux du style Halloween et tout. Je pense que vous allez pas vous ennuyer. Are green, what's the best eyeshadow? عرفتي شنو كاينه une règle. مثلا عينيك مارون، مازال مارون صافا سا ريست ان بو نوتر. عينيك خضر ايفيت ديري الاي شادو خضر. عينيك زرق ايفيت ديري الاي شادو زرق. دائما اساي دو فيغ ان بوتي كونتراست. ما حد كتبعدي على اللون ديال عينك، ما حد لون د عينك كيبان. in the hearts of women who do not like to please beautiful women but there are many loving and charming neighbor. ما فهمت حتى شي حاجه. Les lives de make-up artistes ici aux USA, j'ai jamais vu un seul homme commenter. Ah non, mais non, Aïcha, faut pas oublier que had le même homme اللي غادي يعايرني autant que عربي وانا عربيه غادي يدخل عند نصرانيه ويبقى عليها يا حبيبتي يا غزالتي ويحط لها النمره التليفون ويطاقي صحابو ويقول لهم اجي خويا الوراق الروينه. حنا عندنا المسطاشات، شوفوا هما كيمهليين في راسهم. حنا عندنا المغربيات ما كيديروش ما كيفعلوش ما كيتركوش. غادي يدخل عند المغربيه تكون كدير بحال ولا احسن من النصرانيه اللي شافها الهضره كتبدل كومبليتوم. يا ان دوبل ديسكور سي كوم سا اون ني بو ريان.
الميكرو بليدين راه دايرهم انايا العينيه. ميرسي ديان ايمان، ميرسي حبيبتي. T'es live mais je ne commentais pas. En tout cas c'est super beau, ça te va super bien. Merci Dunia حبيبتي, merci. ربي يخليكم لي البنات فتيات. Alors, qu'est-ce que je vais mettre تحت عينيا? Je vais dégrader un peu de rose, هذا الروز هذا اللي كاين هنا نيت avec du marron. كوني ظريفه مع الناس. لا. ما فهمتش وحده كتدخل لايف مع شحال هادي خدام كتشوف كتدخل كتبقى كتجاوبي على انسان تقول كودي ظريفه مع الواحد افون دو رياجير ا اون رياكسيون va chercher l'action originale. Oui oui Nassima, j'essaye mais écoute je reste un être humain aussi, faut pas oublier. Je pense n'importe qui à ma place ils auraient réagi 10 000 fois plus que ça parce que moi j'ai quand même pris l'habitude encore et encore et encore, mais bon, chaque jour son énergie. Alors j'ai mis du rose هنا. Je vais prendre un tout petit pinceau هذا ديال BH Cosmetics, هذا c'est le 106 غادي ناخذ به un marron foncé. راه قلت لك دايره انا ياس الميكرو بليدين الحجباني فرانشمون عجبني الحال. غادي نوريك البلوك اللي غادي نوريه لك. ميرسي ميرسي سراج فاتي. الو غادي ناخذ لو مارون, غادي ناخذهم تابعه كنتعشى بصحتك. غادي ناخذ لو مارون غادي نديرو حتى هو تحت العين. Dis-moi belle, j'ai essayé hier l'eyeliner, ça m'a brûlé les yeux sur les côtés. C'est quel eyeliner que tu as utilisé, Chopinette? De toute façon, l'eyeliner, il n'est pas censé entrer à l'intérieur de tes yeux, il faut faire attention. Alors, le fond de teint كندير ديال Sephora d'abord, sinon كيعجبني ديال Too Faced Born This Way, و الكونسيلر كندير ديال Essence. دابا غادي نديرو الشفيرات. البشره الحساسه خاصها الطبيب, راه تقدري تكون عندك اون الرجي نابورت كوا, on peut pas deviner مناش عندك l'allergie. alors فين درت لاكول؟ ميرسي فاتي الزينه حبيبه, ميرسي. مازال ما عنديش قناه في اليوتيوب, لا. قلت لكم البنات ملي غادي نكمل هنا غادي ندير لايف في لوبس نديرو كيسيون ريبونس بالنسبه لي عندهم الاسئله باش يكون عندي ان بو بلوس ديسباس بور ريبوندر ا تو لو موند. انا غادي نكمل لايف, غادي نحط لكم ليدونتيفيون ديال لوبس نحطو لكم. Alors, les lentilles, c'est chez Solotica. Je répète, les lentilles, c'est de chez Solotica. La couleur, c'est cristal. Les lentilles, من Solotica. La couleur, سميتها cristal. غادي نعاودها. Les lentilles, من Solotica. واللون سميتو cristal. To pop purple for your lips. It's gonna be too much purple, though.
جن بالنسبه بسم الله الرحمن الرحيم او جن يصرفطك دابا ديت يلا. لوبس كتكتب ال او او بي اس سي اون ابليكاسيون ديال لي لايف. كاين جروب ماشي جروب سي اون ابليكاسيون. ممكن بالانجليزي لانه لم نفهم اللغه. After this live I'm gonna go on Loops the app to have like answer questions on there. I'm gonna go live there to ask just to answer some questions and about my ID on Loops I'm gonna post it later. ميرسي لينا. عرفتي المشكله حنا من عندنا في المغربيه خرجوا عليك يعني كنقولوا خرجوا عليك اون فرونسي زعما يطون في دو مال. كنتفكر اول مره بس كنا ما مولفاش بالهضره ديال الجزائريين. دخلت وحده قالت لي خرجوا عليك لي لونتي. قلت لها اختي باش خرجوا عليا؟ قالت لي لا خرجوا عليك بزاف. قلت لها دخلي سوق راسك شكون اللي خرجوا عليا راني مولفه كنديرهم زعما كتقول لي خرجوا عليا. قالت لي مالك اختي انا كنقول. قلت لها خرجوا عليك لي لونتي وكتغوتي عليا. قلت لها وانت اش دخلك كتقول لي خرجوا عليك لي لونتي؟ من بعد عاد فهموني كخرجوا عليك صافي رجعوا معاك. ايه ويلي بديت كنقول لها سمحي لي راه ما فهمتش انا بالنسبه ليا. يا ويلي لا خليتي ولا تقول لها عشا نوضي طيبي العشا لولادك. كنتسنى غير لاكل تنشف شويه. وناري بنادم كيغني والله الا حاطين. يخلي لي الفرنسي. بون alors si tu viens me parler de français غادي نحاول نحطو هاد الشفيرات. عندي نتف صغيور. نحط المرايه هنا. ناري هايفه. المهيفه. Vous habitez au Maroc ou à l'étranger? Alors non, je suis en Suisse. Remouche min Ardel, la marque c'est Ardel, le modèle c'est Wispy 113. Oui, bien sûr, les fossiles ça donne tout un autre aspect, bien sûr ça donne un look un tout petit peu plus glam, un peu, voilà. Alors, pour le rouge à lèvres, عندي un rouge à lèvres اللي بغيت نجربه ولكن ما غاديش يجي مع لو لوك كاع. Merci Choupinette. Coucou
فلسطينيه مرحبا بك. وي ولكن هاد لا تكنيك ديال الكولا ديال في العينين وفي الشفار هي كيديروها بالنسبه للناس اللي كيكونوا عندهم دي بيرفورمانس، يعني لي دانسور لي شانتور اللي خاصهم الشفار يلصقوا بزاف. المشكله الا ما كنتيش تو ميتريز على هاد التكنيك هادي تقدر تمشي تلصق عينيك. دخلت معطله جودي معليش غادي يبقى اللايف. الوغ بوغ لي ليفر قلت لكم كنت باغا نجرب ديال جيفري ستار ولكن غادي يجي لا علاقه مع لو لوك. فينا هو il est vraiment pas de la même famille كاع. غادي نديرو غير juste pour essayer. شتو c'est une couleur un peu métallique. غادي نديرو غير juste pour essayer. غادي نمسحو من بعد. هذا ديال جيفري ستار. ريحته زوينه. باش نقاد. La couleur elle est magnifique mais c'est pas pour ce look là. Oui انا غادي ندير حاجه اخرى. هذا بغيت غير نجربو باسكو مازال ما جربتوش مي جو تروف كو لا كولور elle est trop belle. نديرو المسخره. ضروري المكياج. لاباج سميتها غيزي بيوتي اللي درت من غير المكياج مشكله واقيلا. لا هوايه ماشي خدمتي. الوغ سكون فيغ قلنا غادي نديرو الماسكارا ما الماسكارا ديجا درناها. الوغ جو برون لو ماسكارا ديال يونيك جو بونس. فين هو يونيك ديال يونيك. ميرسي توفيق شكرا. ميرسي سينوفيا. الوغ بوغ الشفر د التحت غادي نديرو الماسكارا د الشفر د التحت. فين هي؟ ها هي. دي ماسكارا ديال الشفر التحتانيين من برونكس. ناري قصت راسي معليش سي با غاف. غادي نمسح من اللي ينشف. ميرسي ساره. ماسكارا غادي نخليها تنشف هنا ونمسحها. لو روج على سميتو نوتي نو شيد ديال جيفري ستار. غادي نمسحوه دايوغ. فين درت ديماكيون انا تالفه غير تالفه. انا ما عرفتش فين نحط راسي. الي و سو تروك والله تجبت معايا لي بلانجات ما عرفتش فين حطيتهم. Non, j'ai pas étudié de maquillage, j'ai pas de formation en maquillage. Tout ce que je fais, c'est self-taught. C'est des trucs que tu as rasé sur le tas. Ah, je finis de démaquiller. Oh, c'est bête. Je vais dire l'eau de rose.
La brosse du mascara. Le mascara, je pense que tu parles du mascara ديال les cils inférieurs. Oui, attends. Alors, c'est comme ça, vu que c'est pour les cils inférieurs, c'est très très petit. شتي صغيرة. ناري ما بغاش يتحيد ليا. ما بغاش يتحيد. ما لي بوك العواج وهاهم. ما بغاش يتحيد. مصيبة. Non, je trouve que ça fait too much. Ça clash trop avec les couleurs ديال العينين. C'est pour ça que je voulais changer de rouge à lèvres. مصيبة. كارثة. كيلصق بزاف. هو سي فغي وسبحان الله ملي تبغيه يلصق ما يلصقش. ولات عندي مسطاشة ناخد الكوطونتيج. يا سمير سير بعد مني. سير تكمش. سير تسير. مصيبة. كارثة. ما بغاش يتحيد. مصيبة هادي. والله لا شداني. فين هو البيوتي بلندر؟ صافي حنا نمشي نطيو فين ما تزقلي ديريها. صافي طار. خليني نكذب على راسي. صافي راه طار ما بقى. سي با غراف. Alors, je voulais mettre du gloss transparent. Voilà ce que je voulais mettre. ولكن فين هو القلوز؟ ما عرفتش فين هو القلوز. ما عرفتش فين هو مون غلوس.
راه سميتو جي ان اوتر ولكن هذا كي ان بو اورانجي. لا ماشي هذا. هذا il est un peu rose clair. Il y a un tout petit peu de pigment rose. Kick. Finalement, avec le rose. Vas-y, tu fais un peu plus de rose. Merci, merci Fabi. كنخلط الجلوس مع هاد لا كولور. راه شريت لاباليت واللي فيه شي قاعده كنخلط في يدي. Amazir, alors c'est très simple. Si tu veux voir mon visage, tout ça, tu as qu'à attendre une petite dizaine de minutes. J'aurai fini mon live, ce sera posté. Alors tu verras ma gueule avant de mettre tout ça, vu que je l'ai fait en live. C'est tout simple. Bon, je trouve que ça va. واتقي الله تعلي ولا تفرق عليا ما صلحلكش. Alors je vais essuyer هذا الويلي درت في يدي. وجهك زرق، انت مخك اللي زرق. انا لا وجهي زرق، ترى كلك زرق. شنو زرق؟ اوكي. alors qu'est-ce que je voulais faire؟ غادي ندير السبراي فيكسيون ديال نيكس ومن بعد غادي نزيد ان تو بتي بو د هايلايت. والله ما توصل الاوروبيات بلا مكياج. عرفتي شنو؟ انا ما نوصلش من الاوروبيات وانت ما توصلش ليا، لان غادي نبلوكيك. يلا سير تقدر توصل ليا، توصل الاوروبيات. alors j'adore ton maquillage. Moi j'ai des yeux marron foncé, est-ce que je peux mettre? Mais bien sûr, les yeux bruns, toi c'est une couleur neutre, donc tu peux permettre des couleurs qui sont comme ça un peu. ميرسي جانا. الوغ سكو جو فوز دي قلت لكم غادي نزيد شويه ديال الهايلايت في القناه ديال العوينات. نسيت الماسكارا. وي ميرسي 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 بوسي ميرسي. اوكي قلنا لاطاج خاصنا نحيدوها. ميرسي وهبه ميرسي. alors pour enlever ça خاصني واحد البانسو ما عرفتش فين هو. فوالا celui-là.
méchante. Voilà. فوالا احنا سالينا تبلوكا لي واقيلا اللايف. ورجع لا حبيبتي انايا في سويسرا ما كنخدمش جونغ الناس من غير في سويسرا وماشي اصلا ما عنديش دبلوم يعني داكشي كنديرو كهوايه. خا شعري مزيت حالته حاله ميمو. نسينا بطاط الشعكاكه. المهم شعري خاصو غسله. ميرسي مانكي. يه مانكي احسن منك شي شحال خايبه. تي دو en Suisse je suis à Montreux. ميرسي نوال. viens nous voir en Belgique ان شاء الله. علاش لا هاد الضو هذا فقسني. C'est quand que tu viens sur Paris. دابا نشوف ان شاء الله. ما je ne sais pas encore. جنات وجنان بناتي مركزين معاك. سلمي لي اليوم راجع. كوافيره ولا بث مباشر مريضه نفسيه وجمعت 3600 واحد وابو علي انت واحد منه. سير ديها في علي وديها مني. ديها في متبقاش ديها في انا ابو علي. نعم حنا نشوف لي سيري لايف ان شاء الله ما كاين مشكل. ميرسي شوبينات سي سوبر جونتي. واين الرقيق من افعالك تا ولاتي شمس الحياه. الحجبان اصلا قلت لكم الحجبان سي دي سور سي با دي جوميل يعني ما عمرهم كيكونوا ايدونتيك وما تصدعوش راسكم راه خطر وتنتظروا ما عمرهم غادي يجيو ايدونتيك. ميرسي. كيما قلت لكم انايا غادي ندير جوج تصويرات نحطهم في لاباج وغادي نحط لكم معاهم لو كود لوبس بالنسبه للبنات اللي كيدخلوا لوبس يتفرجوا باش نديرو كيسيون ريبونس. الوغ نتسناكم كاملين. لابليكاسيون سميتها لوبس كتكتب LOOPS. راه غادي نحط لكم مع البوست سميت لابليكاسيون والكود ديالي بغيتو تتبعوني تمايا باش البنات اللي عندهم الاسئله يدخلوا عندي نيشان تمايا ونهضروا حسنا من هنا كثرت بنادم عيد. الوغ البنات بالنسبه لي اول مره كيحضروا اللايف مرحبا بكم والف مرحبا. الا غلطت شي وحده فيكم سمحوا لي راه بعض المرات كنتعصب سي كونتر بيرسون مي ميتي فوا ما بلاص اون فوا. لاباج سميتها ريزي بيوتي ما تنساوش ديروا لها جيم ابوني واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش النهار الجاي ان شاء الله ملي نكون لايف طلع لكم نوتيفيكاسيون. حاجه اخرى لاباج بالنسبه لي عجبهم هذا اللايف وبغاو يشوفوا دوطخ تروك اللي ديجا درت. لاباج راه مخليه فيها تو بلان دو لايف تو بلان دوطخ ماكياج يعني مادام اللايف محطوط سي كتقدري تزيدي قدام ترجعي للور تشوفي داكشي اكزاكتومون اللي بغيتي في اللايف ما تبقايش تسناي بزاف. ان فري بليزير دو فو ريتروفي وان شاء الله نديرو اكثر ونديرو دوطخ لايف تو سكيلفو.
تهلاو ليا في راسكم. une prochaine fois. باي باي.